شوفوا ما شاء الله خياتي، وهذا يجي خفيف، يجي ما شاء الله. شوفوا نقسم معكم حبيبه، يجي مع قهوة حليب، بس نقول لكم ما شاء الله تبارك الرحمن. نتمنى خياتي تجربوا الوصفة. السلام عليكم، كي راكم دايرين اخواتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب العالمين. اليوم جيت نشارك معكم كعك تلمسان، كعك المقرمش اللي ما يخمرش. وصفه تجي ما شاء الله تبارك الرحمن، والريحه ما عندي ما نقول لكم، تعبق لكم كاع الزنقة نتاعكم. ان شاء الله خياتي تجربوه، وصفه سهلة وسريعة. قبل ما نبدي هذا الفيديو كالعادة، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين الى يوم الدين. صلوا على النبي خياتي، اجر لي ولكم ان شاء الله. يلا نبداو بسم الله على بركة الله. اخواتي المقادير انا عبرت لكم بهذا الكاس اللي كامل عندكم في ديوركم. عندي كاس تاع سكر، كاس تاع زيت، كاس تاع ماء. عندي هنايا نص كاس تاع صوالح الكعك ينباعوا واجدين، ولا انايا درت مغرف كبيرة تاع زريعه البسباس، مغرف كبيرة تاع حبه حلاوة، ومغرف كبيرة تاع جلجلان. طحنتهم، كنت حمصتهم شوية وطحنتهم. الريحة راها ما شاء الله تبارك الرحمن تعبق كاع الزنقة. وهنايا انا عندي قشور البرتقال، نتوما عندكم تاع الليمون ديروا تاع الليمون. وثاني نحتاجو زوج مغارف تاع جلجلان، هكذا غادي نزيدها معاهم. زوج مغارف تاع جلجلان هكذا واحد. ثاني هذا راه مغسول ومحمص واجد. واخواتي عندي زوج تاع خميرات الحلوى وزوج تاع البيضات بطبيعة الحال، قريصه تاع الملح. بديو بسم الله على بركة الله. جيبوا هكا حاجة واسعة قصيعه ولا باش تقدروا خياتي تخدموا à l'aise. انا كلشي غادي نديره مع بعض. ندير الزيت، غادي كلشي نخلطه مع بعض. ندير السكر، قريصه الملح بطبيعة الحال ما نساوهاش. عندي هكذا كمية مليحة تاع قشور البرتقال، عندي قشور البرتقال تاع ال congélateur. هنايا غادي نخلط شوية. نزيد معاهم هذا. يجي ما شاء الله خياتي هذا الكعك حنا معروف عندنا في تلمسان، وعندنا تانك وصفات اخرين تاع الكعك، والخطره ان شاء الله ندير معكم وصفه. بزاف اللي طلبوا مني الكعك تاع تلمسان، ان شاء الله نجرب لكم كامل الوصفات. وهذا يجي ما شاء الله مع قهوة كحلة خياتي، يجي ما شاء الله، يجي مقرمش. غادي نضيف الماء. كاين خياتي بزاف وصفات تاع الكعك، كاين تاع limonade اللي نتوما كاين اللي يقولها كازوز، كاين تاع مزهر ان شاء الله، كاين تاع لي بلا بيض. خياتي ان شاء الله كل خطره ندير معكم وصفه. وهنايا نبدا نطم بالفرينه. وعندي زوج تاع الساشيات تاع خواتي. هذا يجي مقرمش، كاين اخر اللي يخمر. هنا اخواتي العجينة لموها غاية بالفرينه، بصح ما تقصحوهاش باش ما يبقاش يتشقق لكم. يديكم الفرينة واحد 700. هنايا اخواتي لميت العجينة وخليتها طرية. شوفوا ما شاء الله خليوها طرية خياتي، ما تيبسوهاش. اخواتي في هذه المرحلة انا عندي هذه الماشينه اللي غادي نكمل نفوت كامل الكمية في هذه الماشينه، وانتم لا ما عندكمش خياتي هذه الماشينه تقدروا تفوتوها بيديكم، تعجنوا بيديكم ولا بال pétrin ولا. مهم هاد الماشينه تساعدنا باش يولد لنا الكعك تاعنا مليح. وانا مانيش عجنت، مانيش قصحت خياتي، خليتها يتلاصق في اليد. هكذا اخواتي غادي نكمل كامل الكمية هكذا. اخواتي هنا بعد ما دعكت الكعك تاعي ها هو هذا، شوفوا ما شاء الله هذا كنبقى نشكل فيه، وخياتي غطيوه غطيوه باش ما يلبسلكمش، وكتجيو ديروا الحرابش ما يبغيش يتسمى لكم. غادي نغطيه نبدا معكم بسم الله. غير حبات صغيورين هكذا متفوفين، بغيتش انايا الكاطو كبير، نتوما تبغيو تكبروه تكبروه. خلاص نتوما تبغيو ديروا الحبيبات كبار هكذا هكذا، انا نبغي حبيبات صغار هكذا يجيو متفوفين. هنايا اخواتي غادي نكمل كامل الكمية ونولي معكم. هنايا بعد ما كملت نص الكمية مازال باقي لي خياتي العجينة، الكمية ما شاء الله. انا عندي هنا حبيبه تاع البيض راني خلطتها ما درت لها والو، غادي هكا نفوت على الحبيبة تاعي باش تعطينا هذيك la brillance من الفوق وندخلوها للكوشه. وانايا ال cuisinière نتاعي راني شعلتها قبل ما نبدي، راني شعلتها باش تحمى مليح مليح. ولا تقدروا ديروه في four السعادة، انا ال four السعادة عندي صغير ما يدخلوليش هاد البلاوات خياتي. غادي كيما هكذا نكمل كامل هاد الكمية. وندخلهم يطيبوا هكذا حميمرين ما شاء الله تبارك الرحمن. دوك تشوفوا النتيجة في التالي ولا اروع باذن الله ان شاء الله. ويجي هاد الكعك يجي ما شاء الله مع قهوة كحلة، يجي ولا اروع. ان شاء الله المرة القادمة ان شاء الله ندير معكم لي خمر. خواتي الكمية طاساني ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. ان شاء الله خياتي تجربوا الوصفة وتنجح معكم. شوفوا ما شاء الله خياتي، وهذا يجي خفيف، يجي ما شاء الله. شوفوا نقسم معكم حبيبه، يجي مع قهوة حليب وسنا نقول لكم ما شاء الله تبارك الرحمن. نتمنى خياتي تجربوا الوصفة وتنجح معكم وتدعوا لي دعوه الخير.